بحط foundation. اللي ما يحتاج foundation لا تحطون foundation. راح استخدم هاللونين اخلطهم، او حتى هذا يمكن بدون ما اخلطه. نفس ال palette راح اخذ لون فاتح استخدمه في ال concealer. فظيع. بعدين contour الغامج. تحطونه وايد فوقها فوق. Okay، حطوا فوق لأنه you're gonna blend everything. هذا هو المكياج basically. راح اسوي خط ايلاينر باغمج لون بفرشة كذي. راح اعيد عليه لما يصير اغمج. Okay، راح اطلع لبرا، لا تحاتون بالشكل بالضبط، بس طلعوا لبرا راح ننظفه. Okay، نفس الشي هني راح نطلع. شلون؟ كله contour، ها creamy contour. الحين ناخذ brush كبيرة اللي تنشر، وراح ناخذ اللون اللي افتح من الغامج. ايش راح نسوي؟ راح ندمج فيه، وما راح نخلي مسافة بين الحواجب والجفن، كله راح يصير شكلك كله شي bronze queen. هذا ال look يجنن. تعرفون لما تسوون شيء يضبط معاكم من أول مرة ويصير فيكم wow واوزة. Okay، شفتوا شلون؟ So good. و guys لازم كريمي، لأن بعدين لما تحط highlighter راح تشوفون الفرق. Okay، حطيت شوية creamy brown liner قريب من الرموش حيل. بس عشان تكون درجة أغمج بشوي. الحين بفتح لون تستخدمونه حق بشرتكم اللي هو ال concealer اللي أنا استخدمته this one. Brush لازم نضيفه شوية ثم. شوف ايش راح نسوي. راح نمسك من هني لما الحواجب. Okay، فشنو صار؟ كل شي معانا الرسم صار كأنه eyeliner smoky. شفتوا شلون؟ And then I'm gonna blend. شلون صار؟ ينن. انا هني راح ارجع على ال bronzer مرة ثانية، لان انا احب هني يكون bronzer. بس اهم شي هذه اللقطة، شفتوا شلون صارت حلوة كذي مندمجة حيل. Back to the palette، راح اخذ اللون هذا الفاتح هذا و I'm gonna blend فوق الكريمي. اعتبروها لقطة تثبيت، كل شي راح يمسك بطريقة حلوة و it's gonna blend بشكل مخيف ينن. الله، yes، كل شي قاعد يمشي صح. Okay، اغمج درجة contour راح نسوي تحت بس كذي. شوفوا، وايد مهم ان الايلاينر يكون فوق وهذا يكون تحت، مو مندمجين ولا نفس ال level. الحين اللقطة الحاسمة، راح اخذ ليتي ال bronzer، okay، وراح احط من هني فوق الجفن المتحرك كذي. طالع شلون ال pigment صار من خط واحد لأنه كريمي، فهمتوا؟ عشان شي قاعد أقول لكم الخطوات مهمة إنها تكون كريمي. شوفوا، خطة واحدة super simple. راح أحطه هنا. Okay، الحين راح ناخذ ال silver، شكلي طبعا يضحك. راح ناخذ ال silver وراح نحط بالنص، okay، راح نحط بالنص، okay، راح نحط هني وهني شوية هني، عشان شي لما تشوفون يكون متناسق هني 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 هني، كأنه النقاط اللي يصير فيها reflection مع الشمس، عرفتوا؟ هني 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 هني. بهذا لأن كل شي قاعد نحطه كريمي، نبي شيء حيل قوي يثبت. ما تقربون من شيء اسمه pink ولا peachy ولا شيء، you stick with the same colors عشان يعطيك ال look الصح. الحين powder نستخدمه، okay. ما ادري وين القطنة المثلثة مالتي، بحط هذه بس. بس بطولهم شوية، بس اسمها خفيفة. استخدم my products liquid bronzer ولا أروع. ليش ما نزل؟ وين الأشياء؟ أحس بهال look وايد مهم يا أخي، نار نار، كل ما أحط أستانس صراحة من ال quality العجيبة. Okay. و lip balm بس، شوفوا، بس حطيت فوق شوية وتحت شوية، ما رسمت كل هذا. And that's it guys. راح أحط ماسكارا الحين، وشفتوا رموشي الطرف هم قصوهم، يعني خلوهم نقطة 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 بس، حطوا هني. الحين أوريكم. نسيت أحط silver. ال pearl هني، فهني هني هني هني، عشان لما كذي على جنب يبين كلهم متناسقين. من هالمسكرة بدل ما استخدم هذا المحرر اللي يرفع الرموش عشان يصيرون وايد واقفين، بعدين على الطرف. الفلتر شو يسوي بحلجي؟ ترى by the way ترى حلجي مو كذي. It's the filter. بخط شو اسمه، I'm gonna outline شوية. Okay، الحين حطيت المسكرة الأولى، حط المسكرة الثانية. Okay، so آخر شي حطيت شوية صراحة من هذه عشان تعطي لون فاتح، Velvet من Hourglass. حطوا بس شوية. زين، بعدين I'm gonna set all the bronze مع هذا، يعطي لمعة بسيطة وبس مثل setting powder حق كل الوجه، يعطي كل شيء، يدمج كل شيء و it sets everything. وايد أحب هذا لأنه يوحد اللون بدون ما يبين إنه في لون. And that's it guys. للحين ما حطيت رموش.